ميتين ليرة البيجامة البناتية. ماركات عالمية مشهورة جدا. أفضل وأشهر مكان لبيع وشراء الذهب في اسطنبول خان جراند بازار الموجود في منطقة بايزيد. بنصح الكل بزيارته. لكل العرب اللي عم بيسألوا عن أفضل مكان لشراء الذهب، هذا هو الخان. خان كتير كبير موجود فيه كل شيء بيخطر على بالك. بدك توافدوا له العرب والسياح من كل مكان. هذا هو أفضل وسيلة مواصلات، الترامفاي والمترو اللي سعر كل طاقة له 35 ليرة تركية لكل شخص. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. جولتنا اليوم راح تكون من افضل واشهر الاماكن السياحيه في اسطنبول. نحن اليوم متواجدين في منطقه بايزيد. راح نتعرف مع بعض على الاجواء الشتويه واخر الاسعار، اسعار الاكل والمطاعم. راح نتعرف كمان على سعر الدولار. نتعرف على خان جراند بازار اللي موجود بهذا المكان في منطقه بايزيد، افضل مكان لشراء بيع الذهب في اسطنبول. راح تعرف كمان على سوق تقليد الماركات المشهورة. طبعا اليوم درجة الحرارة اليوم في اسطنبول 13 درجة مئوية. راح تستمر الامطار اصدقائي لمدة 3 ايام في اسطنبول. توافد العرب والسياح بكل مكان الى هاي المنطقة. احنا شايفين المطاعم الموجودة هون، مطاعم كتير حلوة، اسعار مناسبة للجميع. مطاعم اسطنبول التركية، الأسعار الوجبات عندهم. سعر الفخاد 10 فخاد 200 ليرة، والفردوجة المشوية التركية كمان 200 ليرة تركية. هذا هو أصدقائي السوق وخان جراند بازار. طبعا من في كتير ناس بيجوا لهذا المكان بيعرفوا هذا المكان خان جراند بازار. طبعا هذا المكان أصدقائي بيفتح خان جراند بازار طوال أيام الأسبوع ما عدا يوم الأحد. هذا هو خان جراند بازار. هذا هو أصدقائي كمان سوق تقليد الماركات المشهورة في اسطنبول في منطقة بايزيد. لكل واحد عم يسأل عليه سوق تقليد الماركات المشهورة. مثل ما شايفين فيه ملابس وأحذية نسائية ورجالية وولادية، كل شيء بيخطر على بالك موجود بهذا السوق. نبدأ بالتعرف على شناتي نسائية. هدول هو الماركات العالمية موجودة في منطقة بايزيد. راح احط لكم اصدقائي الموقع بصندوق الوصف. موجود كمان احذية نسائية لكل الاعمار. ما شايفين هاي موديلاتهم، موديلات كتيرة. طبعا لازم تحسبوا حسابكم اصدقائي بانكم تجيبوا عملة نقدي لانه عن كارت. في كتير محلات ما بياخذوا مصرات على الكارت، وتنتبهوا من هاي الأسواق بالنسبة للسرقة أصدقائي، لأنه كتير بيحصل هيك أشياء في الأماكن المزدحمة. بالنسبة للأوضاع الأمنية عم بيكون في تدقيق أمني على العرب والأجانب بشكل عام. يعني التدقيق عم بصير على الكل، لكل واحد ما معه هوية أو ما معه شيء بيثبت شخصيته، الإقامة أو الهوية المؤقتة لازم تكون معكم. تحسبوا حسابكم هالشي لأنه تتعرضوا للمسائل القانونية إذا ما كانت معكم. هون مثل ما شايفين الكمار النسائية. هون محل لبيع الملابس النسائية، سعر القطعة 200 ليرة. رح نتعرف على بعض الأسعار اللي موجودة بهذا المكان. رح نشوف هذا المحل مثلا
في بعض المحلات غالية أصدقائي. هاي سعر البلوزة 1100 ليرة، هون 1250. في عنده مناطي عبايات 2750. طبعا موديلات تركية. هذا محل الأحذية، أي حذاء موجود عنده ب1000 ليرة، يعني تقريبا 20 يورو. عندنا شايفين هون الأحذية الموجودة عنده. هون الرجالية، هون النسائية، هون مكتوب 20 يورو كل حذاء. هون القمصان والبلوزات النسائية. هون كمان القطعة ب400 ليرة. البنطلونات البيجامات النسائية 1700 ليرة. في عنا الولادي، قسم الولادي، هاي الموديلات الموجودة عنده 700 ليرة. البلوزة. هون الصبياني نفس الشيء. هون النسائي 850. هنشوف الشناتي. هذا محل ملابس شتوية. السلام عليكم. هو فياتني قدر؟ 3000، يعني تقريبا 90 دولار أو 80 دولار. أو فياتني قدر؟ 5000. هاي البيجامة. رح نروح على غير محل نشوف. هون هذا قسم البيجامات. طبعا أصدقائي في محلات يعني رح تلاقوها شوي غالية، في محلات رح تلاقوها رخيصة. لازم تدوروا تسألوا على الأماكن الرخيصة اللي بتناسب السعر المناسب لإلكن. هون قسم الشناتي. هاي البلوزة كمان 10 دولار، 10 يورو عفوا. هون ملابس شتوية نسائية. هو فياتني غدا 8500. في عنا كمان القمصان الرجالية 1000 ليرة. القميص لون بتختاروا. في عنا البلوزات، بلوزة 900. هذا قسم الولادي كمان. هو فياتنا غدا الأوضة 600 ليرة. aynı. Bu 450. 450. Bayan. O fiyat ne kadar mesela? Onun fiyatı daha belli değil abi. Yeri geldi. تمام. طبعا الأسعار موجودة هون. أسعار في بالجملة وفي بالمفرق. وإذا بتاخدوا كمية كبيرة راح يبيعوكم يعني بسعر أرخص. هون مثل ما شايفين القنادر والأبواق الأحذية. طبعا في مكان راح اخذكم عليه هلا اصدقائي، اسعاره كثير رخيصه. انا بعرفه يعني بالحارات الموجوده هون بمنطقه بيازيد. راح فرجيكم الاسعار عنده بالنسبه للملابس الولاديه. شوفوا هاي الموديلات الملابس الولاديه. طبعا الاسعار الموجوده عنده مو هذا المحل الساعه راح اخذكم عليه. هاي البيجامات عم فرجيكم اياها بالمحلات والبنطلونات والبيجامات. بهذا المكان رح نشوف المحل اللي قلت لكم عليه. طبعا هون في بما انه اماكن مخفية فالاسعار بتكون ارخص. هون اي بلوزة ب 300 ليرة، هون 5 يورو، هون 350 البلوزة. هذا هو المكان حكيت لكم عليه. الاسعار عنده 200 ليرة اي بيجامة. هاي اسعار رخيصة كتير. 200 ليرة البيجامة البناتية. يعني هدول 200 ليرة كمان. في عنده 150. اسعار مناسبة للجميع. هدول كمان 150 ليرة تركية. في الولادية هاي القطعة ب100 ليرة. في ب100 ليرة هون كمان. هاي القطعة الصفرة اسعار رخيصة جدا. هنشوف هون كمان الاسعار 400 ليرة.
هذا الطقم 400 ليرة، في عندنا 300 هذا. هون الولدي أصغر، قياس أصغر، سعر 300 ليرة. سعر القطعة 300 ليرة. هون ب150. هذا هو محل حطيكم اياه بصندوق الوصف أصدقائي. 280 ليرة سعر السيخين من أكلة الجاكبا في المطاعم التركية. ما شاء الله. طبعا هاي طريقة تقطيعها، بيرجعوا بيشوها بالطرف الثاني بهذا المكان، يعني هي بتكون ما هي مستوية. وإحنا شايفين هون مثلا الطريقة اللي بيقطعوها فيها، هاي هي. طبعا الطرف الثاني هون يحطوها مشان تستوي. هي هي الأكلة التركية جا كباب، أشهر أكلة في المطاعم التركية في اسطنبول. هلا رح ندخل على خان جراند بازار ونشوف شو موجود فيه. طبعا هون في أماكن للتفتيش، رح ندخل منه ونشوف الأجواء الحالية والمحلات الموجودة بهذا الخان. مثل ما احنا شايفين أماكن بيع الذهب بشكل كتير كبير موجودة بهذا الخان. أسعار عالمية، أماكن مشهورة جدا. وهيك رح ننهي جولتنا لليوم أصدقائي. إن شاء الله الفيديو ينال إعجابكم وتستفيدوا منه. أتمنى أنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.